في هاد الوصفة غادي تحتاجو غير خياره وجوج ديال البيضات، سوا مقليين او مسلوقين، داكشي على حسب الاختيار ديالكم، والشي الاخر كلشي اختياري، tomates cerises والخس داكشي اختياري. هنايا عندي خياره قطعتها على هاد الشكل هذا، درتها في هاد الورق نتاع الطياب نتاع الفران. وحتى هاد الفرماج اختياري، يعني تقدروا ديروا حاجة اخرى، تقدروا ما ديروش كاع. انا درت جبلي، غادي نحاول نسرحو فوق هذاك الخيار. من موراها غادي نضيف هاد la dinde fumée، تقدروا ما تضيفوهش، كل واحد والاختيار نتاعو، تقدروا ديروا غير البيض بوحدو. انايا ضفت هاد la dinde fumée، درت 4 ديال الطروفه. موراها غادي نزيد البيض اللي قليته في الزيت البلديه، الزيت الحره، الزيت نتاع الزيتون ماشي الزيت العاديه. ضفته فوق هذاك la dinde fumée. تقدروا تقليو البيض يعني هكا حبه مجموعه، تقدروا ديروه بحال هكا مخلط، كل واحد الاختيار نتاعو، كل واحد شنو كيعجبو. ومن موراها غادي نحاول باش ندور هذاك الشيء باش نديرو على حساب على الشكل نتاع ال rolls. هاد ال rolls راه خفافين و2 دقائق في التحضير، يعني بنادم الا كان جيعان ولا مع الصباح، يعني ما عندوش الوقت، خصو يمشي للخدمة في الساعة ولا شي حاجه. هذا ماكله صحيه، بنادم الا كيدير ريجيم وكيتو، يعني بالنسبة للناس اللي كيتبعوا الحمية كيتو، تقدروا تاكلوا هاد الشيء هذا. وهذا هو كيفاش قدمته. انا زدت معاه tomates cerises وزدت معاه السلطة وشوية ديال الزيتون حار. هنا هادوك ال rolls قطعتهم، حيدت هذاك الكاغط اللي كان وقطعتهم وهكا كليتهم. وشكرا على المشاهده.